السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا زي ما احنا متعودين كده، نصلي على النبي، نقول اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة جاي لكم فيديو جديد. أنا لو أول مرة تعرفوني، أنا اسمي هبة، وبقدم قناة عن ناخد أفكار ونستفيد ونفيد مع بعض، قناة تهم كل ست بيت مصرية. طيب، فكرتك عن ايه النهارده يا هبه؟ انا هقول لكم فكرتي زي ما شفتوا في الفيديو تحت. ازاي يكون ليا دخل من غير جوزي مش موافق ان انا اخرج اشتغل، جوزي مش موافق ان انا اشتغل على النت، جوزي مش موافق. ازاي بقى يا هبه اكون ليا دخل واعرف احوش ويكون ليا فلوسي الخاصه من غير ما اخرج اشتغل؟ انا جايلكوا بافكار جميله. لو انت شايفه مثلا ان انا لو خرجت هشتغل هيحصل عندي مشاكل في البيت، لو بدات اعمل اي حاجه جوزي مش موافق، فانا وهو مثلا جوزي هو اللي ماسك المصروف، مبيوافقش ان انا اجيب يديني مصروف شخصي. فانا نفسي في حاجه، نفسي يكون معايا فلوس، نفسي انا اللي اتصرف. فانا جايلكوا بالخلاصه من الاخر. هعمل جمعيه. طب انا معيش فلوس يا هبه، هعمل جمعيه ازاي؟ هنعمل جمعية من غير فلوس، اسمها مثلا جمعية البكية. هتختاري 2 ولا 3 كده من حبايبك، لو انت ساكنة في عمارة او من جيرانك، ناس ثقة، ناس تكون عندها امانة. هتختاروا، هتتفقوا مع بعض ان احنا هنعمل جمعية بس من غير فلوس. ازاي؟ هفهمها لكم واحدة واحدة. اول حاجة بنجيب ازايز، بنجيب عندنا كتب، عندنا كراتين، عندنا بنتفق احنا كلنا مع بعض ان احنا التلاتة اي حاجة من الحاجات اللي هي ممكن تتباع لبتاع البكية. وفي على فكرة في جروبات كتير على الانستا وعلى الفيس بيشتروا الحاجات دي. هنجمع ان احنا التلاتة ولا احنا الاربعة ايا كان العدد. هنتفق الاسبوع ده مثلا الهبة، تمام، هنجمع كل اللي عنده اي حاجه من الحاجات دي اللي هي هتتباع، سواء استخدمت ازايز زيت، ازايز اي حاجه بلاستيك. عندي كتب المدرسه، عندي كراريس قديمه، عندي كراتين. الحاجات دي كلها دي بتاعت هبه الاسبوع ده. تمام، هنلمها مع بعض وبعدين نبيعها. طلعت الحاجات قليله، جيتي مثلا لا ده الحاجات هتبقى قليله، مش هتجيب مبلغ اللي هو كبير، مش هنستفيد منها بحاجه، خلاص مشوها بالشهر. بس لازم يكون عندكم ايه؟ امانه. مش معنى ان الاسبوع ده بتاع هبه لا ده انا اعمل عليها زكيه، او الشهر ده بتاع هبه اعمل عليها زكيه، لا الشهر الجاي ده بتاعي، لا اوفر شويه، ادي الهبه شويه واسيب ليا شويه عشان فلوسي تبقى اكتر. لا، لازم تختاري ناس امينه، وانتي بينك وبين نفسك كده تقولي لا ربنا هو اللي شايفنا، ربنا هو اللي بيني وبينها. فانا هعمل بالحق بالامانه. الاسبوع ده بتاع فلانه، لا انا هجمع كل الحاجه اللي عندي، عشان على فكره ربنا هيكرمك في الشهر بتاعك او في الاسبوع بتاعك. بعدها المبلغ بقى اللي انت خدتيه ده والعيش، او العيش ممكن برضو تجمعوا العيش الناشف، بواقي العيش الناشفه كده تجمعوها وتبيعوها، برضو بتكسب، بيتباع تقريبا بالكيلو فبيكسب. برضو في ناس على النت هتلاقيها في المنطقة بتاعتك او كده بيشتروه. فده كله لانه بيتعمل زي اعلاف للحيوانات وبيربوا بيهم وبياكلوهم، والطيور والكلام ده، فهم بيحتاجوه. المزارع الكبيرة بتحتاج، بيبقى اوفر من الاعلاف، فبيتباع. ده كله هتلاقي نفسك جبتي فلوس من ما فيش. جمعية اهي، جمعية ودايرة. طيب انا خدت الفلوس يا هبة اللي انا بتاع الشهر بتاعتي دي ومش عارفة اعمل بيها ايه. معايا مبلغ محترم، لو جمعتي مبلغ محترم ممكن تروحي تشتري زي ما احنا اتفقنا، نشتري بيه دهب. هنشتري بيه بريمة دهب او حرف صغنن حسب المبلغ الموجود معاكي. تمام. طب انا مش عايزة اشتري دهب يا هبة وعايزة اشغله. لو عايزة بقى تعملي مشروع تعاليلي وانا اقولك هتعملي ايه. معاكي مبلغ بسيط، هتروحي جايه واخده كده طبق بلاستيك محترم وتروحي رايحه بيه فين؟ قبل ما اقولك هتروحي بيه فين، انتي عملتي لايك؟
عملتي اشتراك للقناه، يا ريت لو اول مره تشوفيني تعملي اشتراك للقناه وتفعلي زر الجرس وتدوسي على زر الكل عشان يوصلك كل جديد. واعملي لي لايك، انا شايفه اللي مش عامله لايك، وانزلي صلي على النبي. اللهم صل وسلم وزد اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. تعالي يلا نكمل الفيديو بتاعنا. احنا قلنا لو انا بقى يا هبه عايزه ازود الدخل بتاعي، او عايزه خدت الفلوس خلاص بتاعتي من الجمعيه اللي انت قلتي لي عليها، عايزه بقى ازود الدخل بتاعي، اعمل ايه يا هبه؟ هقول لك يا حبيبتي، هتاخدي طبق زي ما انا كنت بقول قبل ما اكد لكم على اللايك والاشتراك. هناخد طبق بلاستيك وتروحي مشتل، تقولي له انا عايزه تربه في الطبق ده، واشتري منه بذور للزرع وازرعيها في البيت. ازرعي شبت، ازرعي كزبره، ازرعي الخضار ده. الخضار دلوقتي غالي، فممكن تستفيدي منه هتستفيدي منه ماديا وفي بيتك كمان. طيب هتقولي له ايه؟ انا عايزه بذور مش هتجيبي كتير، انت هتدفعي مبلغ بسيط خالص وتجيبي بذور. لو انتي او اعرضي الفكره مثلا على، لو انتي ساكنه في عماره، اعرضي الفكره على حبايبك برضو اللي كانوا مشتركين معاكي في الجمعيه مثلا، او اي حد تاني، واعملوه على السطح بتاع العماره فوق وازرعوا. نصيبك دلوقتي كام ربطه خضار، شوفي انتي بتشتري قد ايه من السوق واشتري من نفسك. قولي انا مثلا دلوقتي ربطتين الخضار ب20 جنيه، انا مثلا بشتري ربطتين خضار، بشتري 4، خديهم من مصروف البيت كده وعينيهم في جنب، دول مكسبك. الكمية انت مش محتاجاها، اعملي واتس على الفيسبوك، على واتس قصدي جروب على الواتس معاكي برضو اصحابك في العمارة، جيرانك، ضيفيهم. انت معاكي ارقام، عامله علاقات كويسه مع الناس دي، فضيفيهم. قولي يا جماعه انا عندي خضار، والخضار ده طبيعي، اسمه اورجانيك، يعني مش محطوط عليه اي مواد كيماويه، ده بيبقى افضل من الخضار اللي في السوق، فهتعرضي عليهم وبيعي. مش عيب ان احنا نشتغل، مش عيب ان احنا نطور من نفسنا. العيب ان انت تبقي محتاجه وتمدي ايدك للغير، العيب ان انت تستلفي من ده ومن ده ومن ده ومش عارفه تمشي امور بيتك. لا، اسعي بس اهم حاجه ما تاثريش في بيتك، ما تاثريش في مسؤولياتك، ما تاثريش في الشغلانه الحقيقيه اللي انت المفروض تعمليها، وهي انك تخلي بالك من بيتك ومن ولادك، تربيهم تربيه كويسه. تالت حاجة ممكن نعملها برضو، ممكن تشتري ايه في الموسم بتاعها. انا بتكلم في الموضوع النقطة دي بالذات في الموسم بتاعها، ان انت تروحي تشتري طماطم وهي رخيصة، البصل وهو رخيص، الثوم وهو رخيص، وتروحي جاية. مش هقولك اشتري 10 كيلو طماطم، لا، هتشتري مثلا كمية بسيطة 3-4 كيلو، هتروحي جايه عاملاها صلصه ومقسماها انصاص. نفس الحكايه في الثوم، تفرزيه، نفس الحكايه في البصل. هتروحي جايه وعرضاهم على الجروب بتاع الواتس، تصوريهم يا جماعه انا عندي عامله صلصه طماطم، الكيس بكذا، تحسبي بقى، هتحسبي بما يرضي الله. انتي مثلا جبت الطماطم بكام، وتحسبي الغاز اللي انت استعملتيه، لانه ده ملك لجوزك في بيتك، هتحسبي الغاز، هتحسبي الكهرباء، هتحسبي مجهودك. بس حاولي في البداية كده تقللي الأسعار شوية، عشان ايه؟ الحاجة تتسوق معاكي بسهولة أسرع. ما تعليش زيادة عن اللزوم، وبرضه ما تجيش على نفسك زيادة عن اللزوم. خدي خط وسط، اشتغلي بما يرضي الله، هتلاقي زي ما قلنا كده. بس اهم حاجة بقى لازم تعمليها برضو هي النظافة. مش لا، انا يكون عندي زبايني 2 أو 3، بس اكون نظيفة، اكون مسوقة حاجتي بطريقة ترضي ربنا. مش عندي بقى ايه مجموعة كبيرة 100 واحد ولا عارفة احافظ على نظافتي حبيبتي، النظافة النظافة النظافة. مش يا فرحتي يكون عندي 10 زباين 100 زبون بياخدوا مني والحاجتي مش نظيفة. لا خلاص، لقيت الموضوع بدأ يوسع منك، هو كان 2 3 خلاص مش قادرة اعمل عن كده، لقيت الموضوع خلاص بدأ يتطور، بسم الله ما شاء الله ربنا فتحها عليكي. لا، اعمل ايه؟ اشوف ناس تشتغل معايا، اشوف ناس تعمل معايا.
هياخدوا فلوسهم، هتقدريهم، وبعد كده بقى هتزودي الفلوس، هتعرفي تعرفي تقدري بعد كده وتضيفي عليه عشان ما تظلميش الناس اللي معاكي. تضيفي عليه ان انا بدي اجره لناس شغاله معايا، ان انا مش شغاله لوحدي زي الاول. بتزودي بعد كده زي ما انت عايزه. بس اهم حاجه خلاص انا عندي 3 4، لا ده انا اعمل الحاجه بطريقه كويسه وبطريقه شكلها نظيفه، عشان خاطرك انت، عشان خاطر ربنا. تمام. بعد كده اعملي مخللات. هاتي كميات بسيطة. هاتي مثلا اعملي ربع كيلو بصل مخلل، ربع ليمون، ربع خيار، ربع زيتون، واعمليهم واعرضيها على صفحتك. مشيت اعملي تاني، مشيت ربنا كرمك اعملي تاني. عشان ايه؟ انا بتكلم ان انت تعملي كميات بسيطة في البداية، عشان خاطر ايه؟ لو لا قدر الله الدنيا مشيتش معاكي يبقى انت ما خسرتيش، انت عاملاه لبيتك، كانك عامله لبيتك وبتعرضيه. مشيت اعملي غيره، ما مشيتش لا ده لبيتي، انا مش خسرانه، ولا خسرانه فلوس ولا خسرانه حاجه. بعد كده لو بتعرفي تخبزي، يا سلام بقى لو انت ست شاطره كده ولهلوبه وبتعرفي تخبزي، لا ده انا اعملي رقاق. ابدأي بكيلو دقيق واحد، اعملي رقاق، اعملي عيش، اخبزي عيش، اعملي بصي اعملي كل اللي نفسك فيه. الرقاق ابدأي في الموسم بتاع الاعياد، في الموسم بتاع رمضان. العيش نفس الحكايه قبل رمضان، الناس بتحب تعمل العيش قبل رمضان. تمام. اتعلمي التفصيل. لو انت بتعرفي في ناس كتير بتعرف تفصل، التفصيل ده كنز. لو انت شاطره وبتعرفي تفصلي التفصيل ده كنز. اتعلمي، اعملي ملايات كده اللي هي بالاستيك، دلوقتي هي اللي ماشيه موضه. مش هقولك الكرانيش، لا ده انت ما تعملي اللي بالاستيك دي هتتسوق اسرع واحسن. مش لو كان عندك مكنه بقى يا الله عليكي، هتبدأيه تروحي تشتري كده كام متر قماش كأنك بتعملي ملاية للسرير بتاعك، وتعرضيها. اعرضي على جارتك، قولي لها الله شوفي انا مفصله ملايه عامله ازاي، وصوريها ونزليها. واحده واحده هتلاقي الدنيا مشيت معاكي. ما عندكيش بقى مكنه، مش هروح اشتري مكنه. انا مش هقولك روحي اشتري مكنه ودبسي نفسك دلوقتي، لا استني اما الدنيا تمشي معاكي. هتروحي جايه قصاها ومظبطاها وتاخديها عند اي ترزي او اي واحده حبيبتك كده في المنطقه بتاعتك بتخيط، وقولي لها اتني لي دي، خيطي لي الحته دي، كانها بتعمليها لنفسك بالظبط. وتروحي جايه مديالها حقها. هتلاقيه مبلغ في البدايه مش كبير. هتتعلمي التفصيل ازاي بقى؟ في صفحات كتير جدا دلوقتي بتعلم اونلاين، او عامله فيديوهات على اليوتيوب. مش هتدفعي جنيه واحد، هتفتحي فيديو زي ما انت فاتحه الفيديو بتاعي دلوقتي كده عادي، من على باقة النت بتاعتك، الواي فاي بتاعك، مش غرمانه حاجه. بعد كده بقى لو انت بقى ست شاطره في المحشي، وده انا ده انت تاكلي من ايديا حله محشي ما حصلتش. المصريين كلهم عندهم بيعملوا محشي كويس. في ناس بقى موظفين يعني تقول لك لا ده انا بعد قبل، لا لو لفيت حله محشي اليوم ضاع مني. انا يا ست موظفه، باجي اذاكر لاولادي، باجي اشوف بيتي، باجي انضف، باجي اطبخ، باجي اغسل المواعين، لا ده انا على محشي حله المحشي مش هلحق. خلاص الستات دي بتلجأ لايه بقى؟ تجيب البتنجان متقور، بتجيب الايه بتجيب المحشي معمول، بتجيب الكرنب متقطع وجاهز، بتجيب خلطة، والله حتى خلطة المحشي، بتشتري الصلصة والبصل متقطع وهتحط عليهم حبة الرز وخلصت الليلة. فانتي امشي في المجال ده ليه لا؟ اعملي حلة المحشي بتاعتك وصوريها. يا جماعة انا هحشي بكرة، يا جماعة انا هعمل بكرة. مش خسرانة حاجة، والله مش هتخسري حاجة كتير، مش هتخسري كتير. ليه ما نحاولش نزق بعض؟ تعالي بقى للفكرة اللي بعد كده. انا بقولك اليومين دول مش هسيبك غير ما تستفيدي. طيب ايه الفكرة اللي بعد كده؟ لو رايحة السوق بكرة، انا رايحة خلاص نويت النية لله ان انا رايحة السوق بكرة، على الجروب مثلا بتاعك او جيرانك وحبايبك، يا جماعة شفتي زي الدليفري كده، يا جماعة انا رايحة السوق بكرة، حد محتاج مني حاجة؟ بس انا هشتغل في الحوار ده فتره. وليه يا جماعه انا نازله السوق بكره، حد محتاج اي طلب من السوق هجيبه له معايا وانا جايه. تمام.
انا هشتغل في الفتره دي زي الدليفري. مثلا عندك جارتك واحده ست كبيره، ما بتقدرش تنزل السوق، كل شويه هتتصل بالسوبر ماركت هات لي كذا هات لي كذا، عمرها ما هتفتكر طلباتها كلها مره واحده. لو حد بيجيب طلبات من السوق عمرها ما هتفتكر طلباتها مره واحده. هتقول لك ايه، هتجيب كل مثلا مره توصيله ب5 جنيه، خمسة خمسة، فهتلاقي نفسها دفعت مبلغ كبير مره واحده. لكن انتي ما تقولي لها محتاجه ايه من بالليل للصبح، كل ما تفتكر حاجه هتبعت لك عايزاه، عايزه كذا عايزه كذا. وبعدين بقى ما تجيبيش الحاجه التقيله، هتحسبي بقى انتي صرفتي كام، جبتي مثلا حاجه وصلتك بالطلبات للبيت ولا لا، آه مجهودك كام كده. بس ما تزوديش كتير قوي عشان كبدايه، كبدايه تعرفي تدخلي منها دخل كويس. في واحده مع اطفال صغيره ما بتعرفش تنزل السوق، بتضطر ان هي تطلب طلباتها دليفري. على فكره في شركات كبيره بتعمل كده، والله في ناس فاتحه مشاريع بتعمل كده. انت ابتديها صغيره، هي مفيش حاجه فيها، مفيش شغل، ده في رجاله اللي فاتحه الموال ده وبتنزل متعامله مع خضري، مع اي واحد بيبيع خضار، واحد بقاله، واحد مش عارفه ايه، وبياخدوا منه الطلبات ويودوها البيوت، رجاله. فانت يا ست هتتكسفي تعملي كده؟ لا، الشغل مش عيب، احسن العيب ان انا امد ايدي واقول لحد هات. العيب اللي انا ابقى قاعده حاطه ايدي على خدي ومش عارفه اعمل حاجه، ده العيب. لكن الشغل عمره في حياته ما كان عيب. وكده اصبح لكي اكتر من فكره، حاول عملنا اكتر من 10 15 فكره ازاي اعرف ادخل مصروف ثابت من غير ما اشتغل، ازاي اعرف ادخل فلوس لبيتي من غير شغل. فده يا ريت تكون افكاري عجبتكم في الفيديو ده. ولو وصلتي لحد هنا يا ريت تدعميني بلايك واشتراك للقناه وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وانتظروني في الفيديو الجديد، الفيديو الجديد مهم جدا جدا جدا، انتظروني فيه. او اشوف وشكم على خير، مع الف سلامه.